بتضلها عم تحاول تفهمه قديش بتحبه. بتقله بحبك أو كتير بحبك، أو إذا عسرت ريتك تقبرني، وبرضه بتحسها مش كافية. آخر شي بيطلع معها أنا بموت فيك. ورغم هيك بتحس إنه بعد بتحبه أكتر ما الكلام بيساعد. فبتجي الموسيقى عم تحاول تفرجيه قديش. ضيفنا اللي هو بغنى عن الألقاب. حلقتنا النهاردة مع شخصية متفردة. تعريف عنك كأهم موسيقي بلبنان وبالعالم العربي. إنه زياد الرحباني صاحب الخلطة السحرية. زياد الفنان، الموسيقي، الممثل، الكاتب، السياسي، المواطن الساخر حتى المرارة. يكفي أن نقول أن زياد الرحباني الأستاذ والموسيقي والمبدع والمسرحي والمناضل، حتى باتت تعابيره ومصطلحاته حاضرة في قاموس اللبنانيين اليومي. لأن نشاطه كان كثيرا، لأن مشاكله كانت كثيرة، ولأنه هو زياد الرحباني. كل الأمم كل نص قرن بتطالع عظيم، فبالثلاثينات طالع السيد درويش وبالثمانينات طالع زياد الرحباني. أهلا وسهلا فيك. ما بعرف شو بدي أقول. هيدي قطعة مألفينها بال1982، مش عايزفينها ولا مرة على مسرح من وقتها، ومش نازلة بالسوق، دبكة كمان. في أيلول عام 2014 التقينا زياد الرحباني في المركز الثقافي الروسي. عنوان الاحتفال يوم ذاك كان يشير إلى سنه 59 بزيادة. سوداوية العنوان تلاقت وخليط الغضب والقرف اللذين بديا في كلامه، وكأن كل ذلك كان يشي بفترة الغياب التي ستليه. إذا بدنا نحكي بالبلد إنه ما بنعمل شيء، ليك إنه هلا بتنقطع الكهرباء بعدها، إنه معقولة كمان إنه ما في من نوع بلد تكون قاعدة عم تشتغل شغلة بتنقطع عليك الكهرباء هيك بيروحوا المكانات بيحترقوا، ما حدا بيعرف يصينهم. شيء عايشين بالبرية نحن. ايه على فكرة هاي المقابلة كل فترة بحضرها على اليوتيوب، بتعطيني معنويات. واضح كيف طلعوا وقتها بدون تحضير ولا حساب انك شو عم تقول. ايه حتى ايه الكلمة زفرة يعني، ما بتضر يعني. لا ما بتضر ابدا. لأنه خرع الجمهورية، هيك كلمتين. تعطل مشروع زياد بالذهاب إلى روسيا لأسباب كثيرة. بقي في لبنان، ولكن بعد فترة وجيزة من الكلام هذا غاب زياد عن الإطلالات الإعلامية وكل أشكال العمل أكثر من 2 سنين. كثر يسألون ما قصة زياد يتقلب بين انقطاعات تامة ونشاط كبير. ولكن أليست سمة الحياة التقلب بين صخب وسكون، ازدحام وهدوء، وبين اجتهاد وراحة؟ أليست الماكينات الرتيبة وحدها بمنتوجها البارد
تحضر على الطلب من دون انقطاع وبكبسة زر. تلك هي الماكينات، أما الحياة فقلبها نبض، وما النبض إلا سكون يفصل بين خفقات، وما الموسيقى إلا سكوت يفصل بين نغمات، وما الدليل على أن أعمال زياد الرحباني تولد من رحم الحياة إلا بكونها كالقلب سيلا تسيره انقطاعات. في 12 و13 من تموز عام 2018 انتهى الانقطاع بحفلين كبيرين في بيت الدين. هيدي بيت الدين لأول مرة بتصير إنه منتج يجي يقول لك بدي كتر الموسيقية. يعني أنا ماضي على عقد مع بيت الدين ب52 شخص كلهم سوا. بعد شهر وشوي بتقلي نورا جملات بدنا نعملهم 100. انت لما بقى نلحن نكتب ل100 قلت لي شوف شو بدك تعمل، بدنا نعملها بومبا يعني. في بيت الدين إلى جانب طيف فيروز طبعا كان طيف الأخوين عاصي ومنصور الرحباني حاضرا. عرف مظبوط شيء مثل النشيد، شيء مثل النشيد، انشود بس صار اهم من النشيد طبعا لانه له علاقه بفخر الدين. صح. عزة يلا. والتشديد على أن أبوة المشروع الرحباني يعود إلى أخوين اثنين. لا فايق الوناسي ده مين؟ فايق الوناسي أخوين رحباني طبعا. لا أخوين رحباني. خلص عظيم. طيب أنت عارف إنه مشروعنا وطني بامتياز؟ وطني؟ ايه نحن يعني انت مؤلف لبناني وانا لبناني كوندكتور وكوندكتور ثالث لبناني. ثلاثتنا لبنانيين. بس من غير فضل. نضال من الجنوب، انا من بيروت. وانت من متر. اساسك من متر. انا من عكار. عكار. من رحبة. رحباني. أول ما يطلق أول منطقة برات رحبة كانت بدون شوي بس منطقة رئيسية. ولي يعني أونزوروكس. قلت لك أونزوروكس أول شيء صح. زياد كتب اكزرسيس. ولي يا بيكونوا بالمحروزة يا بيكونوا بالجيش. قبل 48 عاما من ليلة بيت الدين هذه وهو في 14 من العمر أعلن زياد الرحباني عن نفسه فنيا إلى العامة عبر أغنية ضل حبيني يا لوزي، وغنتها خالته هدى. صحيح رياض، مش لأنه ابن أختي، بس زياد فنان موهوب. تصور أنا مثلا عمل لي غنية كان عمره 14 سنة. كان اسمها ضل يحبيني. ضل يحبيني يا لوزي. وهلأ تسلمي لي لما صار عمرك 13 سنة فيك تغني لنا مقطع منها؟ رياض هلأ مع عبده. معلش بس نرجع نسمع عبده كمان. زيادة الخير خير. ضل يحبيني يا لوزي وتضحك صورنا فوق المي. قديش حكينا وقديش مشينا بالغابة الخضراء وشو رحنا وجينا. واذكري يوم اللي ركضنا سوا تحت الشمسية. ذاك الموسيقى شو هذا؟ هلا قال لي طارق مرسلينه. لا قال لي من يوم ليوم بالزمانين من يوم ليوم. اوعى تعمل ولا حديث نطر. مرسلينه شو المرسلين؟ فيلم اسمه مرسلينه ضرب الدنيا بالجمهور بالبندق. لا يستغرب زياد كثيرا النضج الفني المبكر
فالفن كان رفيقا ملازما لطفولته. عم تسمع تلحين كل النهار، مش انك عم تسمع موسيقى عادية، عم تسمع شخص قاعد يجرب على شغلة هي ذاتها كذا مرة، وبعمر مبكر بلش يسألني شو رأيك هيك ولا هيك مثلا، يعني يحطني قدام مسؤولية انك تنقي. هلا مش ضروري ياخد برأيك، بس انه عم يسألك شيء بنفس الوقت كأنه عم بيجربك، وبنفس الوقت عم يشوف كيف تسمعهم. انت دفعت بهالاتجاه ولا انت حسيت حالك بدك تفوت بهذا الجو لانه كنت بعمر صغير؟ واضح بيك كان عم بشدك لهون. صحيح، بس انه انا بلشت طنطن على البيانو اشياء بي لاحظها، واجا صار ينوطها، يقول لي وين سمعها؟ يقول له براسي. يقول لي طيب مش اكيد مش سمعها على الاذاعه ولا هيك؟ يقول له لا. يقول لي عيدها ويجيب ورقه نوطه وينوطها وعنوانهم ليعرفهم من بعضهم. لانه ضلك حبيني لوزي هي اللي طلعت، بس اكيد كان في محاولات قبل. انت اي اول عمل بتربط حالك فيه انه هذا اول عمل حسيت حالي انه شكلي عندي شيء؟ يعني انا ملحن اغاني لاولاد عمي، يعني مثلا ابن عمي غادي كان مسجلهم بالبيت بطابق تاني، كان انه نوعا ما هادي، واختي الله يرحمها كمان مسجله غنيه، وابن عمي غسان كمان عامل له غنيه. يعني في شيء من هالاغاني طلع رجع مع الوقت ولا بقيوا اغاني؟ في غنيه طلعت حبوا بعضهم تركوا بعضهم. فيروز يعتبر. وفي غنيه رجعت انعملت بعدين، يعني بكره برجع بوقف معكم. هذه كنت عاملها مسميها بي عيد الأولاد. هذه قبل 71 اعتقد. هيدي يعني عاملها يمكن عمري مش عارف من 6-7 سنين. بكره برجع بوقف معكم، اذا مش بكره البعده اكيد، انتو احكوني وانا بسمعكم حتى لو للصوت بعيد. سر النضج الفني قبل بلوغ سن الرشد دليله ليس في أولى أغنيات زياد، فهو المولود في الأول من كانون الثاني عام 56. أنتج مسرحيته الأولى سهرية في عام 73. شو مين اللي بده يغني؟ مدام. حضرتك لمين بتغني يا مدام؟ ما بتغني لحدا بس لإلي. وبعد عام واحد نزل السرور مسرحيته الثانية وهو في 18 من العمر. نزل السرور وين بحيطة؟ هون هون؟ هون المطرح كله يعني؟ نعم. فوق شو فوق؟ نزل السرور. هون وفوق؟ هون وفوق وهونيك وهون وين ما كان والله ونعم. لا لأنه بدنا نعرف يعني. ثم وبعد 4 سنوات بالنسبة لبكرة شو؟ رئيس أنور هاي ايدك ما تمتع ليه؟ وخليك إنسان مسمع كلمة على فيلم أمريكي طويل عام 80. هون بالغربية حد بيتنا كلها محمودات. شو عم بيصير؟ بدهم يخلصوا مني وأنا وحدي. مين قال؟ بلا هلا الإسلام مسيحية شيء مش مسيحية، محمودات كلهم. أحداث حوادث لبنانية، لبنان جديد طلع لعم بعجين. وخامس مسرحياته شي فاشل وهو في 27 من العمر. بدنا نخلي الحقد يعني عيوننا وضمايرنا، بدنا نخلي الإيدين الشريرة نتكل على راحة البال ونلعب بمصايرنا تحت الصلاة تحت الصحيح. ذلك من دون ذكر الكم الكبير من الإنتاج الموسيقي المرافق لمسرحياته والمستقل عنها. حدا من اللي بيعزونا يسلم على اللي كانوا يعزونا ويقلن لولا شو ما صار من مرة لمرة يضلون يعزونا. عامل موسيقى أفلام لبنانية بالحرب منيحة، الله يرحمه سمير الغصيني، أفلام بوليسية وعامل فيلم مصري كمان اسمه الشاطئ البعيد قبل الحرب هذا.
وعامل مسلسل المفتش لياس متى كان يمثله وحيد جلال. وعامل آثار على الرمال. هذا نعرف لأنه هاي طبعها شاهين. لأنه شاف المسلسل مشي عملها 45 دورة يعني واحدة. لا يخفي زياد أن انطلاقته الفنية الأولى كانت انعكاساً لفن الأخوين رحباني في النمط والمضمون. هل بتحس حالك بالبدايات كنت عم بتقلد بيك وعمك؟ ايه كانت بهذا الجو. ايه، والشيء المعروف بالسوق اللي بيأكد هالشيء هو سهرية تحديدا. يعني كنت عم جرب أعمل عمل غنائي إذا بدك، إنه في حوارين ملحن مغنيين، واللي هو ما عاد جربت أعمله أبدا بعدين. وشو اللي نفرك منه؟ حسيت ما شغلتي يعني كتير الحوار الغنائي، وبيعذب كتير، يعني قدرت شو هالشغله اللي بيعملوها بالاوبرات اللي اسمها اوبرات، قديش صعبه تلاقي بناء من اوله لاخره في حوارات مغنيه واغاني وجايين بسلاسه هيك، صعبه منيح. اسمك شغلك باعتك. أنا اسمي زيون، عندي بالمدينة محل بيع صحون. بعد ظهورين خاطفين له في المحطة وميسرين، وفي السنة عينها التي أبصرت سهري النور عام 73، كان اجتماعه الفني الأول بفيروز عندما أصيب والده بانفجار في الرأس عبر لحن سألوني الناس التي لها رواية خاصة. رح سمعكم مقطع من غنية اسمها سألوني الناس. هالغنية اشتركوا فيها كل الرحابني. أنا نظمتها، الياس وزعها، زياد الرحباني لحنها، وفيروز رح تغني. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخذ الهوى. كان عاصي مريض بفرنسا، وبدي أعمل أنا المحطة. حبيت يكون في قطعة يشترك فيها الثلاثة. وكان له كلام ثاني كاتبه عمي الله يرحمه، عم لحنه لشخص اسمه مروان محفوظ. سمع لحنه قال لي خلص نسيه، اعطيني اياه بدي ارجع اكتبه عن بيا. فاذا مسائب فرح او مسائب حزين مش معمول له. يعني عمي قال لي انا هذا اللحن شايفه ممتاز، بحط له غير كلام. تذكر شو الكلام الاولاني؟ اخذوا الحلوين قلبي وعيني، مدري شو، صعب يتذكروا. اخذوا الحلوين قلبي وعيني، اخذوا الليالي اللي عشناها سوا، هجروا الحلوين وما سألوا علي، ويا مين يرجع ايام الهوى. لكن لما اجى عاصي، وعاصي كان يتميز بنبالة أخلاقية كبيرة، جمعنا ثلاثتنا قال لي انتوا جماعة انتهازيين عم تشحنوا علي. أردنا بهذا كثير. عاصي كان عنده نبالة وما بيحب هالاشياء، يعني اعتبرها انه نحن عم نصير شفاقة الناس تناخد شكسيك. كثيرة تتالت أعمال زياد المغمسة بالطابع الرحباني، حتى أن بعضها لليوم لا تزال تنسب إلى الأخوين رحباني. قديش كان في ناس عالمفرق تنطر ناس، وتشتت الدنيا ويا حمل وشمسية، وأنا بأيام الصحوة حدا نطرني. منذ البدء وكأن زياد في سباق مع الزمن، فمن كتاباته بين عامي 67 و 68 التي عرفت لاحقا بصديق الله، جملة يقول فيها ابن السنوات 11: تعبت
فجلست ومرت بي فتاة وقالت: ما بك تجلس على الوقت؟ العلاقة بالوقت من الأمور القليلة التي لا تزال تجمع بين زياد اليوم وذلك الزياد. طب والسؤال الثاني، بتحس حالك بعيد عن زياد اللي كتب صديقي هو الله؟ صديقي الله؟ أول كلمة ايه كثير. ليه؟ لانه هداك انه واحد عمره 13 سنه كاتب خواطر، اجى بيي شافهم واخذهم طبعهم من عنده لسالني، اكيد مش حيسالني بغير. لما كان عمرك 13 كان يعني في كثير اولاد بتكتب، يعني عرفت كيف؟ انه شيء لها، يعني هو طبعهم ووزعهم على اصحابه بس ما باعهم. عمل 500 نسخه وزعهم على اصحابه انه ليكوا ابني شو عم يعمل. طبعا ما بهوش فيه. صار واحد منهم بعدين على بس صار في نيابته ما نيابته. مش للبيع وما نزل على السوق. في منتصف السبعينيات كان الرحابنة قد أنجزوا القسم الأكبر من أعمالهم الفنية وثبتوا أنفسهم كالرمز الأبرز في الفن اللبناني. بل إن قسما ليس بالقليل من هوية لبنان قبل الحرب كانت من صناعة المشروع الرحباني الذي ضم عددا كبيرا من الفنانين والنخب الثقافية. هوية وإن لم تكن انعكاسا لواقع البلاد السياسية والاجتماعية، ولكن كانت أقرب إلى لبنان كما حلم به الرحابنة ليثبتوه بالصورة والرموز هوية لدى أغلب اللبنانيين. في عام 75 أيقظ دوي المدفع الحلم الرحباني ليتبين أنه كان أقرب إلى الوهم. هكذا بدأ زياد الرحباني في المضمون السياسي والاجتماعي لعمله الفني، يتحول من وريث للمشروع الرحباني إلى أحد أبرز نقاد صورة لبنان التي نسجت على مدى عقود. وأبرز ساحات النقد كانت المسرح، وتحديدا الإنتاج المسرحي الذي تلا نزل السرور. لكن واحد ماشي ونصفر حدا ونصفر مع حدا ونصفر مع حدا لا هي نقد لشيء الرحباني عملوه، صار في موجة منه، صار في ناس تأثروا فيهم كتير. يعني هالفولكلور اللي مركز دايما على غريب، عرفت كيف؟ وعلى ضيعة مقسومة، وعلى في كذا إنسان اشتغل هالشيء. يعني بس كانوا اللي بالطليعة الرحبنة بهالتيم نفسه إذا بدك على كذا مسرحية فولكلورية. هذا النقاش كان يصير بالبيت معهم، يعني على مضمون العمل مش بس على الموسيقى أما شكله. ايه مع ناس سياسي. لا ما انه بدك تعتبر انه بس بلشت اشتغل هاي الاعمال كان مرض بيا. يعني كان يجي يحضرهم كل اسبوع، يعني يعمل جروب من اصحابه ويجي كل خميس يحضر المسرحية كل خميس. تزامنا مع انهيار البناء الفكري الذي أعطى لبنان 43 شرعية، كان زياد قد بدأ ببناء فكري خاص به، اتجه به إلى اليسار لاحقا، غير أن مدخله كان إنسانيا، كما يتذكر في حادثة علمت به وهو ابن 9 من العمر. إنه كنت روح على المدرسة على بكرة عم بيع مع شوفير بيشتغل عند أهلي كتائب يعني. بس كان صديق يعني البيت والعائلة وهيك. كان في شيء بس تطلع من ساحة أنطلياس بدك تسلم الأوستراد، في شيء هونيك اسمه بطركية الأرمان. يعني في مثل إشارة هونيك، يجي ولد يعني ما بعرف قد عمره، يمكن 7 سنين هيك شيء، 7 سنين 8 سنين. تحت الشتاء يعني يمد ايده ويخبط على الشباك يقول مصاري. انا عاد استعملت الكلمه بعدين بس بغير شكل.
يعني انطبع براسي بشكل خلاني انه احس انه العالم انه كيف بيقدر يكون العالم انه انا كيف رايح على المدرسه معك شوفير وسياره، ايه، وانه كيف انا بسرب على بيت وكذا، وهذا عم بيقول مصاري من قبل الضوء. يعني مش وحده، بس هاي الصوره اللي كتير عملت لي نقله براسي. وطبعا عم تسمع وبلشت تقرا الجريده قد ما تفهم منها، يعني مش ضروري تفهمها كنت بس تقراها. واعي انه في ناس فوق وفي ناس تحت بالمجتمع. ايه. لم يتلقف عاص انغماس زياد السياسي التي تبدلت أشكاله وهو في سن المراهقة بصدر رحب. قلت له بابا أنا بكرة رايح أعمل كتائب، وانتبهوا عمري 14 سنة كان. شو بده يقول لي بي؟ قال لي بي يعني نقز. هو قال لي بابا شو رأيك اليوم شتت أول شتوة وكنا ببكفية يعني قاعدين. قال لي شو رأيك بابا تروح مثلا تلم بالزق، شو بدك بالكتايب هلا وبعدين صغير بعدك هلا. قلت له مش تحت امرك القصه، انا حاسس هالشي وهالشي بدمي والوطن بحاجه لإلي. قال لي كس اختك على اختها الوطن، فوت لجوا ولا كلمه. فخر الدين، جبال السوان، موسم العز، جسر القمر، عالي الشمايل، محروسه يا غربه يا مهيره العلالي، اختك على اختها الوطن. رواية رواها زياد بداية التسعينيات عبر برنامجه الإذاعي ياه ما أحلاكم. أنا عدت كبرت قال، وبعمر 18 سنة جيت بلغته لبي إنه صرت ناقش على أساس إنه أنتو شو أنت وعمي جماعة مبينين إنه كل شغلكم هذا شغل مع السلطة، جماعة كذا، شو لبنان الأخضر يعني؟ شو القناطر والمختار والساحة والمحبة والتفنيس على البشرية والغريب؟ قال لي ليك بابا انت مفكر حالك شيوعي، ما انت حمار. نحن اذا في من شيوعية هون نحن الشيوعية المضبوطين. اصله انه هن يعني هن يعني بي كان عنده موقف رهيب قديش حاد من الارستقراطية ومن البرجوازيين يعني. ايه انه كانوا محيطه. ايه بس انه ما قدر يعني ما قدر فات ما تأقلم ابدا. وعنده يعني كان شيء شخصي على عدة أشخاص يعني من المحيط تبعه ما قدروا فوتوه على هالطبقة. وضل هيك يعني كل حياته هو عمي يعني. إلى جانب الثورة في السياسة وحتى قبلها، الثورة الأولى كانت على الواقع العائلي بمغادرة زياد بيت الأهل ابتداء من سن 14 متوجها بداية إلى بيت عمه الياس الرحباني، وبعدها تدريجيا ليصل إلى صديقه جوزيف صقر قبل تحقيق الاستقلالية التامة. نسينا العمر الطويل. كان في شيء انه ما كنت ارتاح بالبيت نفسه، غير قصة الخلافات الشخصية بين بي وامي، بس كمان كان البيت ما ارتاح له. يعني كنت حاسس انه فايتين مجموعة من الارستقراطية، اولهم المنتجين عم بيجربوا حتى يصمموا البيت يعني اللي قاعدين نحن فيه، انه هاي ما بتسوى بتنحط هون، هاي بتنحط هون، لازم يكون عندكم كذا بالصالون. يعني كنت لاحظ انه البيت عم بيتحول لشيء غير اللي بنعرفه نحن. وبيك ما كان وبي كان يتمسخر على الشيء اللي عم بيصير كله. يعني منه قابضه. اوكي. يعني الجو فعليا كان مثل عم نعمل علاقات اجتماعيه بس ما في قناعه بالتوجه. بي ضل فجأة يكون معزومين على محل كتير رسمي يمد ايده يعني على الجاط وام تصير ترقص، انه مش هيك. قرار الابتعاد عن الحضن العائلي رتب على زياد التعرف إلى مبدأ آخر كان له أثر في بنائه الفكري، وهو أن لا حرية قرار إلا بقدر الاستقلالية المادية. فبدأ العمل المكثف. بعض الأعمال أصبحت واسعة الانتشار، ولكن بعضها الآخر مصيره لم يكن كذلك. بنبلش من أوله لحديت خدي معك يا حب، غير مقطع بصفحة.
عالسكت وشوشني. مثلا عم بتسجلي مع الموسيقية وتقبضي مصاري، مش مع بي وعمي. يعني في موسيقى اسمه ستراك مثلا، شغلني برقصة لرقاصة بتشتغل بالليل مغرم فيها هو، وسمينا الأسطواني خطوة سمر بالسوقية. وعملتها واخذت مصاري، طلعت مصاري يعني وما عطانا شيء جوزيف شاهين، عطانا اثنيناتنا كل واحد 150 ليرة وقتها. من حيث لم يدري أتاح تركه المنزل أن يبلور هوية موسيقية خاصة به، وذلك بتعرف أنماط موسيقية لم تكن مرغوبة في بيت أهله. في شغلة عملت معي هيك نقلة كبيرة، هي إني تعرفت على ديسكوتيك بآخر الحمرة وقتها اسمه خاتشيك مردليان كان الله يرحمه. بتعرف بيجي الواحد كان دارج إنه ينقلوا لك عكاسات من أسطوانة، فرحت بلشت نقي قصص عنده. سمعني لأول مرة على شيء اسمه جاز سامبا، يعني ستان جيتس وجيلبرتو، جواو جيلبرتو وأسترود مرتو وهيك، يعني خلقوا لي هولي صدمة إذا بدك إيجابية كتير، إنه لقيت في موسيقى إحنا ما معنا خبرها أبدا بالبيت. يعني أنا كنا نسمع بالبيت أكتر شيء كلاسيك وشوية مصري، يعني متابع على شو بيصير بمصر، وإذا في أجنبي يبقى فرنساوي كلاسيك أكتر. يعني الغنية الفرنسية إذا بدك، بسبب علاقة بي بالمنتج اللي هو ثقافته فرنسي يعني. فإجا نوع موسيقى ما خاطر عبالي يعني. كيف تجاوبوا معه بالبيت؟ وتأثرت معه دغري، تأثرت فيه كتير، بدليل أول شغلة عملتها تقريبا تقليد لإيقاعات سمعتها، هي موسيقى بالنسبة لبكرة شو. اللي إذا بتلاحظها أول تجربة بعد السماع لاتيني يعني. بالبيت كيف تقبلوا هالشي جديد الفايت على البيت؟ كنت صرت برات البيت. ما تقبلوا أبدا؟ ما حدا عز. الخروج من البيت هو اللي أتاح لك تتعرف على جديد بحكم المصادفة، صح. مش لأنك طلعت من البيت صار بدك تناقض شيء عم يشتغلوه أهلك. لا لا. علما أن زياد لا يرى في نفسه قطعا مع موسيقى الرحابنة، بل استكمالا لها، أحيانا بطابع شرقي وأحيانا بطابع غربي، وأحيانا كثيرة في منزلة بين المنزلتين، مجرد فعل خلق لا يبحث عن تصنيفات محددة وجامدة. كتار من الناس يقولوا ليش زياد هيك ما بيكمل عاصي؟ اللي بيكمل بيكون صدى، هو كمل الطريق ما كمل الجملة خلصت مع عاصي وقت اللي راح، زياد أخذ جملته وفات فيها. ما بعرف إذا بدك تعلق على كلام اللي قاله أستاذ طلال حيدر اللي هو كمان صديقك. يعني وقفت الجملة بس واحد عم بكفي الطريق، إنه يعني هلا صحيح الكلام بيشبه الشعر شوي، بس إنه علمي نوعا ما اللي عم بيقوله. شكرا للموسيقية كمان، لأنه القطعة أبدا مش سهلة. ندق مع أجانب وبيستصعبوه، ما بعرف ليش، يعني نحن بحالتنا ما عاقل. حدا بيدوق الدبس الرماني يعني وما بيعورد أجنبي يضايق دبس الرماني، وصفوا له ملعقة على الريق أو خل التفاح. لا يفهم هول لا يفهم هول.
بيعملوا لنا موسيقتنا وبيبعتوا لنا اياها، ونحن شو اف ليك عندهم ربع صوت، هن اخذينها من هون وبيعتلنا اياها، او بيتعاونوا طبعا مع عرب عايشين برا وبيبعتوا لنا اياها. بصيروا هون انه ليك فيها شرقي يا اخو المنيوكي، ما رايح الشرقي، رايح الشرقي من هون ووضب وبعت لك فيها شرقي، اكيد ما فيها الا شرقي. ادوار سعيد يعني اهم شيء يعني الثقافه والامبرياليه، انه اعاده تصدير الثقافه، انه نحن بس تجي موسيقتنا من برا نتعاطى معها مثل انه شيء عظمه. صار عندنا شرعيه لكن بيسمعونا برا. والمضمون الموسيقي ليس الاستكمال الوحيد بين الرحابنة وبين زياد. بس بيك شو كان يعصبه زياد؟ يعصبه عدم يعني الاتقان. الاتقان انه اذا واحد عم يعمل شغله بدها تكون مضبوطه 100%. اوكي نعمل كوبليه بليز مع الغناء. يلا مع الغناء. لا مش عم يسمعنا هنا. ايه هيك منيح. وهيك يا هني عيدوا بعد مره واسمع شو. اوكي 3 4 1. والإتقان في العمل جامع إضافي بين عاصي وزياد. صراحة أنا عم تعملوا ديفيزي ما هيك؟ أنا بفضل بحالتنا واحد يكون فوق بالقلب عن العادي واثنين تحت. سكوندا عم نعمل سكوندا وحدة ولا ترجع وتطلع. لأنه عم تعملوها That's prima. Yes, seconda. لا do it only trumpet and piano. 5-4. انت والسكند. سكند. انت وياه. 1 2 3 4 5. قلنا ترومبون. قلنا هو وياه. كيف؟ من الاول لازم يكون هيك. هي على الرايت. على السناب ما حدا بيعملها بالعالم. كيف؟ مش روك هذه الدقة. اوكي. هذه الدقة مش روك. ما حدا بدق على الريم، كان عم يدق على السناب. هلا بالاخر عرفت الريم مظبوط. بالاول ما بلعب ريم بلعب بس هكذا. نعم. نحن عندنا بروفا مع سيما بالبيت بعد المسرح. اوكي. بعد المسرح الليلة. ايه انا وياكي وداني. ايه ما في مشكلة. هولي كلهم المسرح مش مطولين بيقولوا. اوكي. لا ساوند معظمهم. بس اكيد ايه من بعد المسرح. اكيد. اوكي. شو بقدر اعمل لك غير انه اكيد. والله بريد اخر شيء. شكرا علينا. معظم الأحيان العصبية التي ترافق البحث عن الإتقان تنتهي بمزحة أو أي وسيلة أخرى لإراحة الأجواء من جديد. يعني فيك تروحي ترتاحي. أنا بلاقي تظهر من الطابق. إيه. هو طابق عليك لأنه ما فيه ولا شباك ولا حنفية ولا درابزين. ما فيه إلا جاد عم يوسع كل شيء. ذاتها كلها. راضية؟ ايه ما مبين. في تصوير على اساس ما تبعت كيف غيرت الهيئة فيه. كان لازم ادلك وين عم تعمل مكياج لتنطرها. بدك تقضي وقت لما بتعرف صار. هلا على جوابك اذا كنت جايب لك غرض ما رح تفهم. غرض مهم المفروض كمصري انت تجيب.
تدبر حالك عم تطلعوا مصاري البلد هاي كثير تجيبوا فيه اللي بدكم اياه. حشيش مقطوعين على حشيش مصاري وين ببيروت. خيال هذا شيء خيال على عبث. لا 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 انا تكابو خلي عنك. اوكي ما ترشي يا اخي دماغنا ساده. كيف لحقت ترش عادي؟ اوكي شو هو الرش وليش مش مطلوب؟ الرش انه اذا النوطه هيك بيعملها القانون هيك. بس عرب يعني كانوا عم يطربوا. مثل العرب رش بيسموه. ولا روزاري ولا شيء عم يحصل. ما فيك بلا الرش. فمتواصل انه هيدي منيحه تمرق. رجع دق على البزق حدا تاني على البزق كانت اجلس. وقلت كمان شغله لفتت. عازف البزق هو معود انه يقراهم تقريبا مثل ما مكتوبين. 2 3 4 ما هي حسنتها الغنية وقت أنه حفظوها الأولاد هيك حفظوها. يعني ضربت لأنه حفظوها الأولاد لأنها هيك هي. فإذا نعمل لهم هيك بصير معهم سكر على بكتير. نعم. أكيد بياكلوا كثير سكر. عم نمزح يعني بس رجلك معود على الجالس. يعني محروم من الرش معنا. محروم شو صحته اوكي. هذا كان جديد معنا شوي بس هلا مشي حاله خفف الرش يعني. مشي الحال. صراع على الري هلا. وإن كان البيانو آلة زياد المفضلة والتي تعلمها منذ الصغر على يد أستاذه بوغوس جلاليان، لا يزال البزق الذي أخذه عن عاصي رفيقاً وإن لا يظهر به إلى العلن، يرافق عزفه الذي يحمل محاولاته الموسيقية الشرقية في كثير من الأحيان، كما يثبت هذا التسجيل لأغنية جديدة له باسم ليك يا حبيبي ليك. ليك يا حبيبي ليك شو صاير ليك، مجموعة عالم حولك عم تضحك عليك، ناوي تكفي هيك كفي هيك أنا قلت لك ليك. ليك يا حبيبي ليك شو صاير ليك، مجموعة عالم حولك عم تضحك عليك، ناوي تكفي هيك كفي هيك أنا قلت لك ليك. لا يحب زياد الكلام الموسع في الموسيقى، فبالنسبة إليه الموسيقى تسمع ولا يحكى عنها. في إيميل بعت لي حابب أقرأ منه جملة لأنه أنا بالنسبة لي حسيتها كتير معبرة. أنت كاتبه بالحرف اللاتيني أنا كاتبه بالعربي. بتصور الأسئلة لازم تضل بسيطة لتكون الأجوبة علمية، لأن الموسيقى هي الأكثر تجريدا، فالموسيقى عرضة لا إراديا للفلسفة، كونه عم يحكي عن لغة عالمية تصور قد ما قوية وبنفس الوقت ما إلها أحرف، بدليل الولد بيتفاعل معها قبل ما يحكي والحيوان كمان وما مقرر يحكي.
فبالموسيقى احسن شيء انك تسمعها برايي، من هيك ما بتنشرح بالحكي. في ناس يمكن بالعالم بلا شغلتك بتعلم موسيقى ولا؟ ايه بس بيكون جمهورها موسيقي 100%. هيدي هي مبتدأ من ايقاع، ما بعرف اذا فينا ندق على الطاوله هون بدون ما نضج كثير. ايقاع الرق، عرفت كيف؟ الرق اللي هو بيستعملوه بالطرب اكثر شيء، وبدق ايقاع اسمه وحده كبيره، يعني كنت وقتها شرحت مرة وحدة من الدقات، وحدة من الألحان كانت بالمقابلة مع طلال شتوي، زادت علاقتي فيها للموسيقى. يمكن اللي عم تقول عنه المثل هو كان انه عم جرب سمعه ايقاع معمول على البيانو، هو هلا تذكرتها، هو ايقاع رق، يعني هالايقاع عم بدقوا البيانو بدل الرق، وفي يكون الرق موجود يعني بيعمل المثل هيك وحده هين شرحه، لانه عم تسمعه سمع مش حكي. صح. وإن كان الكلام في الموسيقى غير محبذ، فذلك لا يعني غياب الوضوح في الصورة لديه عن موضع الإشكالية في الموسيقى الشرقية في لبنان اليوم. بس في سبب انه نحن بنقلد مصر كتير، بس مصر مش عم توقع بهالمشكله. يعني نحن بنقلد كل شيء، بس اكثر شيء مصر والغنية العربية تبعنا. بقى بنقلد بدرجة 10، فبتطلع معنا يعني انسان مثل شيرين عبد الوهاب عندها 3/4 ايقاعاتها ما فيها طبلة، بس بتغني شرقي 100%. بس هون بيجوا ليعملوا هيك بيطلع معهم شيء اسمه من قبل الحركة اسمه فرانكو أراب. ذبحنا الطبلة وهز الورك، اجتهم الأرجيلة وتغيير السلولارات والفيسبوك، انتاج بانتاج، يعني شعب منتج 24 ساعة. عم يبلشها بيس بالعادة، هو عم ببلش بعمل شيء هيك شيء بفوت بنعمل طيب مثل الجام ببلش مثل سمعتها بمصر يعني. اوكي سمعني اياها. بس لاحظت شغله بالمركز الثقافي الروسي على دقه موسيقى، اذا ماني غلطان مقدمة ميسرين بتصور دقت صار في موسيقى، صار في ناس تقول على الموسيقى. انا مسائل والله انا ممنونك على الخبريه. عندي اياهم مسموعين، بكره بفرجيك اياهم. بدنا اثباتات على رح ارجيك الاثباتات. يلا خالد روح. يلا حبيبي يلا يا استاذ. الناس شو عم بيطلبوا اغاني، دائما الغنية او الموسيقى اول شيء، مش لازم ينسى الواحد.
الاعتراض على التقليد الرديء في الموسيقى الشعبية لا يعني بعداً بين زياد وهذا النوع الذي يفضل أشكال توزيعه أحياناً على التوزيع الموسيقي الذي يقوم هو به. بعتوا لنا اتاتشمنت على الواتساب. أول مرة بحس إنه الواتساب مفيد. ناس بعرس آخر شغلة أنا ما عاش فيه اسمع غنية ما شاورت حالي بصوت فيروز على فترة، بس سمعت هذا العرس بحران وشباب ما معهم ولا مرة كمان عم بيغنوا ويدبكوا ماشي عاملين لها تصميم، وبدال الموسيقى مش طالعة معهم كتير لأنه فيها هيك كذا آلة، جايبين مجوز طويل الله أكبر مش شايف منه أنا. يا ريت تمرقي منها شيء. حبيت ما شاورت حالي. حبيتك نسيتك. حبيتك أنا حبيتك نسيت النوم وفي لساني أبي اليوم تكاد تكون أيام زياد الرحباني كناية عن ساعات تمر لسماع الموسيقى وتأليفها وعزفها، وفي جعبته الكثير من الأغاني والموسيقى الجديدة التي يعزفها في حفلاته المتنقلة في المناطق. أعطيته فيلينج. بونسوار أستاذ ربيع، كيفك؟ أنا رفيق. شو بدك تعطينا اليوم شيء حلو؟ اليوم بدنا نغني رفيق الجماعة سهرانين. الجماعة سهرانين. منها بصيدة شيء؟ أيوة منها بصيدة. الجماعة سهرانين والحرارة 40 وانت نايم فين يا حزين، ما تقوم بقى وترق وتلين. حنسمعكم مطلع لغنية مش كامل بس إذا بدنا نكمله غنية جديدة، يعني هيك طلبنا عدم التسجيل والتصوير، تقطعوا لنا برزقنا يعني. سهرانين والحرارة 40 وانت نايم فين يا حزين، ما تقوم بقى وترق وتلين. هذا كله اليوم، ولكن في أيام الحرب الأهلية وضع زياد الموسيقى بعيدا من رأس سلم أولوياته الذي تصدرته الكلمة بأشكال تعبيرها المختلفة. التسمية بالأسامي اليوم بعدها صعبة، لأنه في حالة من الفوضى المسلحة كمان بالبلد يعني، وفي حالة من اللاديمقراطية اللي ناتجة عن هالفوضى يعني، بعكس ما بتصور الواحد إنه في حرية. يعني الحرية مايلة على الفلتان أكثر منها على حرية القول الحقيقي. في حالة من الضياع مطبوع فيها أي شخص منا يعني، وما عاد تعرف بالضبط مجرى الأحداث كيف تحول يعني.
وطني الموج، كنا سوا ليوم اللي بيعتق يا وطني الغيم، رح نبقى سوا من يوم اللي تكون يا وطني الموج، كنا سوا ليوم اللي بيعتق يا وطني الغيم، رح نبقى سوا. تاجك من القمح مملكتك السلام، شعبك بيحبك لا تبرد الشمس، وتوقف الأيام توقف الأيام. أنعشت الحرب اللبنانية زياد، حركته تسارعت، إنتاجه تضاعف، أمله بأن تنتهي الحرب بمستقبل أفضل كبر. بالنسبة لقبل بما أنك عايشت المرحلة تبع الحرب الأهلية بلبنان، أنا كتير بسمع ناس من هيداك الجيل عم بيقولوا إنه يا محلى بالنسبة للبنان وضع وقتنا. أنا بدي أسأل رأيك أنت شخصياً. أنا على الأكيد بقول لك، ومش إنه عم تعملي خبرية إنه سكوب أو شيء، كنا نشتغل أكثر. مين شو السبب؟ كل الناس كانوا يشتغلوا أكثر. لأنه أنا بقول لك كان عندي أمل إنه ممكن هالشيء رح يطلع منه شيء، إنه مش معقول هالقتلة ولا الدمار كله ولا شيء. وهاجوا في عمر السنين يعبروا التاريخ للنصر المبين. غضب يحمل ثورة، وثورة تحمل أملا بتغيير حقيقي، غير أن الأكثر إنعاشا أيام الاقتتال أنه في بلد لكل مواطن فيه لغتان أو أكثر، واحدة داخل منزله والأخرى أمام الآخر، ولكل آخر لغة مختلفة يخاطب بها، وأخرى أمام الشاشات والعامة من الناس. أتت الحرب لتوحد اللغة على ما هي، لتظهر المجتمع على حقيقته. حتى المسرح لم يعد كافيا، فبدأت تجارب زياد الإذاعية، وأولها برنامج بعدنا طيبين قولوا الله، الذي دفعه باتجاهه جوزيف سماحة عام 76. صحيح في اشياء مشتركة واحد يضحك عليها يتسلى، بس من بداية الحرب، من أول ما أنا يعني انتقلت للمنطقة وتعرفت على الأخ يوسف سماحة. بالدول العربية اسمه يوسف سماحة. بالتذكرة حب يغني يوم. جو إذا بتغني حسب المعايير حبك جو كثير اسمه. لا مثل مروان محفوظ، هو اسمه أنطوان محفوظ. ايوه. اما بالنادي ولا بالحي ولا بالجريده ولا؟ لا والله صراحه مش فيها، كله مع بعضه. انه لا شو بالنادي او بالحي؟ بالاذاعه كانت. بالاذاعه كان في سيطره تامه على الاذاعه. بالبدايه كانت الحركه الوطنيه مسيطره على الاذاعه اللبنانيه بعد الانقلاب هذا. لا ب 76 يعني بالتنسيق مع جيش لبنان العربي. جيش لبنان العربي وربيع الخطيب ومعه فرد القدي كان وكذا لما كان ما بعدهم منه. مدفع صغير حلو، انا مش شيء صغير شكله سلاح فردي هذا. دائما بيقوص فيه بين الاجرين لانه ما بينشاف. بكون قصده يقتله ما عم يصير. سامع بالحابل والنابل؟ الحابل والنابل؟ الحابل والنابل اثنين. واحد حابل وواحد نابل، سامع فيهم؟ الحابل والنابل، اختلط الحابل بالنابل. ايوه اختلط الحابل بالنابل، اختلط الحابل بالنابل، من روقها ما بتروق بيكتر ضرب الأنابل. اختلط الحابل بالنابل، اختلط الحابل بالنابل، اختلط الحابل بالنابل، اختلط الحابل بالنابل. وهلا جاي قوة ردعو جاي وقلبها بدها تحاول، لك يلا خليها تحاول. غير أن في الحروب سلاح الكلمة يصبح تعبيرا مجازيا غير كاف. انغماس زياد السياسي لم يكن يحمل المجاز وصولا إلى حمله السلاح. أساسا بحرب السنتين بتحملنا سلاح.
ايه مش حرب السنتين، حتى لوقت صبرا وشتيلة كان عزة. طيب هل تؤمن بمعادلة الجيش والشعب الفوري أم معادلة بس إذا كنت بدك تحمل سلاح بدك تكون يا ناوي تكون مدرب 100% حسب شو وين بدك توصل بالسلاح. يا فيك تكون بموقع مثل ما كنا، لأنه كنا يعني مش بصفوف أمامية، كنا ما بدنا نفلنس على العالم. إذا كان الأمن والأمان الفكري السبب في انتقال زياد من المناطق الشرقية إلى المنطقة الغربية لبيروت تدريجياً ليجاور رفاقه اليساريين مع انطلاق الحرب، أتى البحث لاحقاً عن الأمن والأمان الجسدي ليصبح مسكن زياد متنقلاً بين مناطق عدة. أيام يتذكرها زياد اليوم من بوابة الجنوب والمقاومة خلال حفلته في قلعة شقيف. الجنوب يعني أهل الجنوب بيعرفوه، أنا عشت تقريبا كل الحرب بالجنوب، يمكن كثير ناس ما بيعرفوا. معظم الحرب اللبنانية عشتها بالجنوب، لأنه كان مسكر علينا المناطق الشرقية، وآخر شيء سكر علينا الجبل كمان، فكان طبعا كان أريح بكثير. جزء كبير بصيدا وجزء بالنبطية، غير المناطق الضيعة المتفرقة بالإقليم وبالمهم. بس إنه ما قعدنا بأوتيل بالجنوب، ما كان في أوتيلات وقتها. اليوم نزلنا بأوتيل المجمع، مع إنه الحرب الإسرائيلية اللبنانية انتهت، بس إنه لا يعني طلبنا شغلة على الأوضة، أجت معلقة بحجم، افتكرت ملخبط، قلت له معلقة لشخص، قال لي هي معلقة بتوحي إنها ضد الإسرائيلية. مشي الحال، طلبنا آخر شيء طاووق، يعني طاووق ما بعرف إنه هي كرم، هي للغرفة بس هيك، بفتكر كلهم عم ياكلوا نفس الطاووق، بينرمى على الإسرائيلية، يعني الفلسطينية بحجار، هون بطاووق بيمشي الحال. آخر شيء فتنا على الحمام، عفوا بس في تفصيل مهم، في شيء اسمه شطافي، يعني الله عنه اختراع منه هين، غلطت وكبستها، جيت واقف على المغسلة، ما بعرف إذا صارت معهم، يمكن مهتمين بغرفتي بس أكيد ضد شارون هيدي، مع أنه راقت في استنفار. مع تقدم السنوات راحت الحرب تتحول على مرارتها من وسيلة لتحقيق تغيير في النظام السياسي إلى حرب عبثية بلا طائل. هذا التحول في الأوضاع العامة بدأ يرافقه تحول يظهر في أعمال زياد، من الأمل الذي يرافق أي عمل نضالي إلى سخرية ترافق العجز أمام الواقع المتداعي أمام عينيك. ولك لا تعمل ثورة عن نظام لازم أول عآخر يكون في نظام. حيلا نظام، بس نظام شي نظام. طبعا الكلمة في الحروب أشد إنباء من النغم، غير أن ذلك لم يعني انقطاع زياد عن الموسيقى من ألبوم هدوء نسبي إلى موسيقى المسلسلات والمسرحيات والأفلام. لا أنا حطيتها على البيانو. غير الصفحة كمان. وين كانت لحظة وقت التصوير. بدك ترجع تمثل الجريمة كيف حطيتها هون.
على الصفحة احكي قول إذا قول كنت حاططها على بدقت قباطه بالعلامة. قباطه بتعرف شو قباطه إلا بالإنجليزي شو التاك يعني صغير عم يغني للتاكس قباطه بدا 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 تين تين بدا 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 مو عم يتفرج على لا قول لا لا كلا كلا أنا شاهد كنت عبود شفته انت شاهد راح تصير. ويبقى ألبوم أنا مش كافر أبرز الأعمال التي التقى فيها شغف زياد الموسيقي وانتماؤه السياسي، ليكون العمل الوحيد الذي غناه بصوته بشكل أساسي، ووراء ذلك رواية. كان في ظرف انه جاب صقر على اثر شيء صار معه انه وقفوه بالمجلس الحربي يومين وقالوا له انه بدك تنتبه يعني انه بدك تشتغل مع الزلمه بدك تدير بالك. كان متعرض لقصة من القوات اللبنانية مش مسترجي يجي لهون لأنه اعتقل فترة من أيام ليلتين بالمجلس الحربي على غنية أشرفية وضل كل فترة فيلم أمريكي طويل هون ينام على الطاولة شي خلصت قبل ما خلصت المسرحية قطع على بيته بأرضه. أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس المرض كافر. قرر قال لي أنا رح أروح فترة على قبرص. بغيابه بلشنا نشتغل عليه بالشيخ. لا ما كان في تصميم قبل إنه الاتصال بالشيخ إمام، بس إجا الشيخ إمام لهون كنا مسجلين غنيتين ثلاثة منه وسمعناه أنا مش كافر وحبه كتير. بالوقت اللي عم نحكي نحن وياه اجى مدير اعماله وقال له قوم بدنا نفله هذا، قال له خلينا نبقى شوي. حسيت أرمى بسبب ما عرفت ليش شو هو وهيك صار. أنا مش كافر بس البلد كافر، أنا مقهور في بيتي ومش قادر هاجر، وعم تاكل اللقمة بتمي أكلك قدامك يا عمي، وإذا بكفر بتقلي كافر، معمم عالدول الغربي ومبلغ كل المخافر. أنا مش كافر. كوني بكره الصيف وبعشق الشتوية هي واللحاف، وبالصفوة لما يقولوا بكره الطقس صافي والحرارة بالداخل بتشبه اسم جوزيف. هذا اللي في منه كتير وبيمرق ما بيمشي. اكره الصيف وكيف بلش غورباتشيف بلش كرهان النجمة وعدى وهاي وجه الضيف. بلش كرهان النجمة وعدى وهاي وجه الضيف. بعالم في مجاعة ممنوع يكون في صيف، بعالم لا عدالة بيسوق للبطالة ممنوع يكون في صيف. الصيف بيشبه عالم بالمرة ما بيشتغلوا غيرهم بيشتغلوا هن شغلهم الكيف. ما هو الشعب الأسود ما صفى أصلا أسود إلا من كتر الصيف. عرفتوا شو هو الصيف؟ بحسه بيجي وبيلزق مثل أتقل ضيف. هل يعني في شيء سامبل بس كثير له ما بتركب لحن هذه أكيد طويلة الآن. بدك تلاقي لها حل. شفت بيضناها بينت وتحريك لأنه مشان وزنه. في أصعب من هيك تحط له لحن. لا بس قصدي طويلة ومنا نصر هاي انت الحين فيك ما تعيدها. مش عم نعيد شيء بس كلها كوني بكره الصيف. لكن إذا كانت الموسيقى حرة من العقلانية على قول زياد، كلام أغانيه ليس فنا للفن ولا مجرد تعابير للاستهلاك السريع، بل يعكس في شكله التعبير اليومي الصريح. أما في مضمونه فكثيرا ما يحمل قضية واضحة محورها الأساس رفض استغلال الإنسان للإنسان. بيعذب الكلام فيه
بس نوع الكلام اللي لانه في بيدخل فيه العقل وبيدخل فيه، عرفت كيف؟ انك تحاول تضلك طبيعي وانت عم تألف، يعني صعبين عكس بعضهم. يعني انت قاعد على طاوله او ببيت او بمكتب، مجرد قعدتك هي مش شيء طبيعي. انك عم تعمل شيء. ايه يعني انا معظم مطالع الاغاني طالعين يا ماشي بالشارع يا راجع على البيت، يا عرفت كيف؟ مش على الطاوله، مش انت وقاصد. ايه بتقعد تكفيهم على الطاوله. بس هن الموسيقى ما بصير نفس الشيء؟ بلا. فيك تقعد تقول هلا بدي لحن؟ لا، بس في اكيد فيك تقعد تقول هلا بدي اوزع الغنية، لانه بيدخل شوي فيها علم، انه هاي الآلة فيها تعمل هيك، هذه الآلة ما فيها تعمل هيك. بس اللحن كيف بيطلع ارضا، لما ما فيك تقول هلا بدي اطلع لحن، فيك تطلع شيء بس ما له عزة. يعني شو هالايام اللي وصلنا لها، قال انه غني عم يعطي فقير، كأنه المصاري قشطت لحالها، عهيدا ندفي وهيدا كتير. حلوة دي حلوة دي حلوة دي تعجن في الفاكرية. بإحدى إصداراتك الموسيقية شو هالأيام بتقول فيها الغني عم يعطي فقير، ليش مستغرب من هالشغله؟ الغنية بتحاول تقوله مش انه عم يعطي فقير، هذا معاشه عم يتصرف كانه عم يعطيه، مش انه ضد توزيع المال. توزيع المال اساسا حل عوجه لما تعترف انه في طبقات وفي استغلال. صح. من اللمه اللي بتصير بالكنيسه للي بتبرعوا للجامع للصناديق اللي بيحطوهم بالسوبر ماركت، هذا كله تبييض نوايا. مثل كيف في تبييض اموال، يعني عم بيعطيك معاشك كانه هو مفضل عليك، وبفضل تشتغل بلا ما يدفع لك. هذا الموضوع. كل المصاري اللي مكتوبه اللي ما بتنعد ولا بتنقاس، اصلا مش جاب الناس مسحوبه، ولازم ترجع عجياب الناس. هي دي هي دي هي الأصلية. على شو مسنون، على شي مش موجود، عم تغلط وتساوت علي تمرق علي. نظرتك للمرأة واضح هي إيجاليتار، يعني هل هالشي هو نتيجة الفكر السياسي اللي نمي لاحقا أم نتيجة التجربة العائلية؟ التجربة العائلية، إنه المرأة مش لازم تكون ضعيفة. الفكرة هل نتيجتها تجارب ثاقبت ثيقة، ولا العلاقة اللي بدك إياها من المرأة منا موجودة بهالمجتمع؟ لازم تكون موجودة، بس إنه مش أنا ما التقيت فيها. يعني التقيت بنماذج تبين إنه مش هي يعني، يا أنا المشكل يا أنا المشكل. هلا هذا مين بده يحكم؟ بدك حدا كان يعرفني كيف كنت عايش. بس إنه أنا بحترم المرأة كتير، يعني أي مرة عشت أنا وياها فيها تقول لك إنه يعني لا كنت حجرة بوجه حريتها المطلقة إذا بدك، لدرجة إنه كنت يعني خانوني 3 نسوان اللي عشت معهم. يعني مش أنا خنتهم، أنا آخر شيء بلشت يعني تتعلم. بس السؤال هون بصير إنه يعني ترد الأجر. كيف لك؟ تفرق معاي تفرق، ما بتفرق ما تفرق، قصة مش هاي مش فارقة معاي. وفي الكلام مكان حر لزياد للهو والسخرية والمزاح، وعلى ذلك شواهد كثيرة. كانت صفية صارت عروسة، نامت يا موسى صحيت مدامع يا
شوي غريبة، ضربت يا معلم ضربت، لا إلي نفوذ اللي هو صحافي. حابب أسألك عنه شو خلفيته؟ هاي طلب هو وقتها إنه بده يغني، قال لي تلحن لي غنية، قلت له إيه. قال لي أنا صوتي باسك بحس فيه يغني، عملناها غنية، بس شاف الكليب تبع. أنت شفتها كليب؟ لا أنا شفتها موسيقى. بدك تشوف الكليب أنت. بس شاف الكليب هو عم يركض على شط البحر وسلو موشن وهيك وقفها دغري. بس قالوا للام تي في وقفوها دغري، انعرضت شي جمعة بس. بدي نبش لك عليها. حمسنا عليها. ايه كليب لأنه شرعي. انه انت شو اللي سويته بالضبط يعني؟ سجلناها ع اسطواني عالوجه الاول والوجه الثاني. غنية بتقول لا تنساني. لا ضربت يا معلم، ضربت عينك ما تصدق شو ضربت. كل الناس اللي سمعتها قد ما ضربت هربت. قد يكون في كلام أغنياته أكثر من موسيقاها ما أثار الجدل في ابتعاده عن أسلوب الرحابنة ومدرستهم الشعرية. يعني هي أمي وقت قالت كلمة ما حللتها بكيفك أنت لو ما حابة الغنية كلها، قلت لها لازم تلاقي محلها. قلت لها شو فيها حللتها؟ شو بورنو هي يعني؟ ما حللتها، زعلت بوقتها وما حللتها، لقيتها طبيعية مع الوقت. تذكر آخر مرة شو قلتلي؟ بدك ضلي بدك فيك تفلي. زعلت بوقتها وما حللتها إنه أنت هيدا. قبل كيفك أنت وبعد أنا مش كافر سنوات قليلة كانت كافية ليختم زياد فيها أحلام بداية الحرب الكبيرة بالشمع الأحمر، مع تصريحه الشهير في العقل زيني الذي يعلن فيه عزوفه عن السعي لتغيير البلد ليصبح طموحه أصغر من ذلك. أنا ما عم جرب غير البلد ولا عم جرب غير شيء. أنا عم جرب بس ما خلي هالبلد يغيرني. تطور الحرب في المنحى الذي أخذته لتصبح مجرد اقتتال طائفي عبثي كاف لتكسير أي حلم بتغيير جذري في النظام، ولكن ما أسوأ من هذه الحرب عند الرحباني سوى السلم المذيف الذي تلاها. إنه مش معقول هالقتلة والدمار كله ولا شيء. طب ليش هلا الشعب طلع منه 90 إنه قالوا للبنانيين خلصت الحرب، مش عزوكم مش عزوكم خلصوا يعطيكم ألف عافية. تفضل. ايه طبعا. هاي غناء مشاعر وكذا. صحيح. هذا ما راح تنفع بشيء. هاي شو؟ هيدي عسكر. هاي الحل. هاي الحل. بيني عندك ولا؟ ايه بين منيح. شوف لي هاي وراها كيف بيضحك ضلنا سوا. ملايكة هون. وين بتلاقي منهم هون؟ عندك. إذا بس يخلص من هذا يفلت على هول كمان. يا عين. تفضل هاي ولا هاي؟ هاي لو الأيام منيح. هاي مش بلبنان. بس إذا ضلوا هيك لا مش بلبنان. هاي هون بالبيكاديلي بال 85. أسوأ من هذيك الأيام راح يكون فيه. صحيح. وهاي بال 93. هاي بالحرب هاي بالسلم هذا ايه هذا الغريب. هذا السلم ذاك الدخنة. بشرفك تشوفه منيح. هذا خيل الشهيد. ولو؟ هون راح خيل الشهيد. هاي بس. ليش الشعب شو صاير بالشعب؟ لأنه أكيد سامع من اللي قبله كمان، الجيل الجديد سامع قديش هوليك راحوا على الفاضي كلهم، وحاسس هول كمان بعدهم مكفين. يعني بدك تفهمي شاب ما بتعني له شيء جريدة أو أنا بستغرب واحد ما بيقرا جريدة، بس بدي يجرب يحط حاله محله. إذا اللي قبله مش قادر يخبره ما عرفوا يكتبوا كتاب تاريخ، يعني كل واحد بده يكتب إنه هو انتصر. انت شو بتعلميهم للجيل؟ ولأن المصائب لا تأتي فرادى
فقد تزامن بدء السلم هذا مع انهيار المعسكر الاشتراكي العمود الفقري للمشروع السياسي لأي شيوعي، غير أن زياد قرر مواجهة الهزائم بالتشبث بالقناعات بغض النظر عن حسابات الربح والخسارة. هل أنت بتقول أمام هزائم، بتقول شو اللي عملته بسياستي غلط، بس أنا يصعب علي أقول أمام هزائم إنه حق الإنسان بالتعليم بده إعادة نظر، إنه الإنسان لازم يكون متساوي مع إنسان آخر أمام حقه بالطب. هاي ما بتغير، أنا بالنسبة بتغير هاي. في هذا الجو عام 93 وبعد غياب 10 سنوات من المسرح بدأ عرض مسرحية بخصوص الكرامة والشعب العنيد التي تلتها تتمتها بعد عام لولا فسحة الأمل. مسرحيتان كانتا محور جدل كبير بين مثنين على العمل وناقدين له. انهم يتحاسبون اخر الشهر كل شهر. يعني كان عندها مشكلة المسرحية اساسي تقني، هو انه ما فيها بطل، يعني والناس تعودوا انه على شغلة مثل محورة على حدا. كان في مجموعة مشاهد هن امور بتحصل بلبنان بكل مناطقه كل يوم، يعني بطولة اذا بدك الناس، يعني الحرفيين على جميع أنواعهم، المرأة اللبنانية، الدولة كيف تتعاطى مع الناس. وما كان فيها لأول مرة ما كان فيها ذكر للطائفية أبدا، كان في إنه مشكلتنا هلأ بس انسحبت بمقدمتها، إنه انسحبت كل الجيوش من لبنان وبقي الجيش اللبناني على كل الأراضي اللبنانية. هولي هن اللبنانية، إنه في عندهم شيء مشترك صحيح، بس شيء عاطل، مش مزبوط انه ما في شيء بيجمعهم. هالشيء هالنموذج اللي هو عرفت كيف كذاب ومدعي ملعبجي. يعني هي المسرحية تقنيا كان عندها هالمشكلة، لأنه ما في بطل، كان كل مشهد لحدا إذا بدك، والعالم ربطا بالبطل، يعني ما في قصة. بالضبط. حضرة الضابط، ماذا يدور أمنيا في لبنان؟ إني أدور وحدي. غير أن أبرز ما قيل في مضمونها السياسي كان للراحل جوزيف سماحة بمقال له في جريدة الحياة عام 93 بعنوان لبنان 2003، رفيق الحريري أم زياد الرحباني. أنا بتذكر منيح المقال. في مقطعين أخذتهم منه حابب أقراهم، برجع هلأ بعد فترة كيف تشوف هيك مقال. اسمان يترددان على شفاه اللبنانيين جميعا، رفيق الحريري وزياد الرحباني، تخيم ظلالهما بتفاوت على لبنان، خطان متوازيان في الشكل، يريد الأول كما يقول مريدوه إنهاض الشعب وأعمار الوطن وأحياء الدولة، أما الثاني فيدعي علنا أن الشعب مهدد بالغرق جارفا معه الدولة والوطن. الحريري تفاؤل، الرحباني تشاؤم، اللبناني تشاؤل. أكثر من شخص قال لي إنه يا أخي العالم جاي مع بداية عهد، موعودين بأنه بده يقلع البلد، جاي أنت تكسر على هالشغلة بوقت الناس ما بدها تسمع الحديث. هذا تاني مقطع بيقول فيه بآخره أنه الخطة الحريرية متواضعة وطموحة في الوقت نفسه، ومجرد تداولها والنقاش حولها والردود عليها دفاعا أم نقدا تقود إلى إشاعة جو من التفاؤل البهيج. لكن ثمة خطرا مؤكدا في أن تكون الخطة فقاعة سهلة الانفجار، ولا أبشع من المواطن ملوث بقايا آماله وطموحاته، ولا أكثر منه عدوانية، لا يعامل من خدعه بصفته المسؤول، بل يصب غضبه على من ثقب الفقاعة. يعني ما بيحط الحق إلا على اللي عم بيشيل الأمل. هون أنت كنت عم بتشيل الأمل بوقتها. صحيح. وهذا الشيء لقيته بوقتها بالوسط السياسي كيف تفاعل مع المسرحية. مش بوقتها يعني. لا أبدا. عم بقول لك كان في نسبة من الحضور يظهروا أوقات ما يكفوها. بس كان ملفت إنه الجرايد كتير ثبتها، دايما يلتقى طلاب تجاوب بنفس الصحيفة، طلاب من اللي حاضرينها. كانت ظاهرة وقتها. حبيبي
قلب واحد نحن هيك وانت الله على الايام تقبرني تعال حبيب قلبي اخوي كل حياتنا اسنان. ايوه مسيحية كلها حق يا خيي. نحن شو في بيناتنا؟ وينك يا زلمه الله على الايام بدهم يفرقوا بيناتنا حديث معي كلها حواجز وهميه بيناتنا ما حدا بيفرق خيي شو هيدا مسلم مسيحي قلب واحد ما في هو بتفرقنا عن بعض. بوس خلي ليك بس يا شباب انا فزعان من كثره هالمشاهد تبويس انت هول اجانب ما بيفهموا بهالقصص يعني مش تاخذ على شيء ثاني مثلا. منذ ذلك وحتى اليوم ومع كل عهد سياسي مستجد لا يزال الأعم الأغلب من الناس يتمسك بأمله الملوث ويصب غضبه على من يحاول ثقب الفقاعة المزيفة التي يعيش فيها. لا عجب في ابتعاد زياد عن المسرح مذ ذاك مع دوران البلد والناس على أنفسهم بسباق محموم نحو الهاوية. جوعانين لنسمع مش بس يعني صدقني بس انه مش عم بيطلع معي لانه هو ذاته شيء يعني بدهم يتسلوا الناس يعني الطائفيه ما عم تتغير بس اذا بتعمل مسرحيتين عن طائفي رح تقول لك الصحافه والمثقفين هذا تكرار صارت معنا بيقول لك هذا تكرار. طيب انت لك 30 سنه هيك مش تكرار بس انا اقول لك عن الموضوع نفسه بغير طريقه تكرار. انت اذا بدك تحكي المسرحيه عن لبنان وهذا بيكونوا ناطرينه الناس بشكل او باخر. طيب برايك مين بينفتلوا بعد الموضوع يعني منين مره بمطعم مره بمستشفى مره بناس عم بيحضروا مسرحيه وين بينفتلوا؟ صعب منها يعني عندنا مسرحيه عم نحضرها ما لها علاقه بالحرب بس خلفيتها حرب بس قصه عائله جوا. من هيك اخر مسرحيه قلنا من منتع فيها من 88 اسمها مارتن رح نعملها فيلم. رجعت على الفيلم كنت فترة عم تقول بركي بتعملها مسرحية. لا بنعملها فيلم وبادجت تبعها صغير لأنها كمان فيها وحدة مكان هي على أساس جاهزة تكون مسرحية. وإذا هالفيلم مشي لسبب ما يعني إنه حبوه الناس مع إنه قصة خاصة مش سياسي وبلد وكذا مش الوضع اللبناني اللي ناطرين عليه العالم تنبؤاتي يعني إنه شو معقول يصير. هلا إذا واحد بيسأل كأنه في حدا بيضحك لحاله. ايه كأنه في حدا بيعرف شو معقول يصير يعني. فيك توصف لي بكلمتين بالنسبة لبكرة شو؟ يعني مصرة عم تحرجيني كتير وحياتك لو شايف شيء ما بكسفك يعني بسمعك حتى لو ما إجابة. أنا صراحة عايش كل النهار بنهاره يعني ما بفكر بكرة بس أوعى شو فيه. هذا بالنسبة لي ما تنسي كمان إنه أنا ما عاد عندي أمل قدك يعني بعمرك لازم يكون عندك أمل أكثر منها. هلا أنا عندي بس وين رايحة فين؟ استعمليه دغري. أكيد إذا فيكي معلوم. السؤال الأول هي الأسعد طارق كيف حدا بيكون عنده أمل بيسأل واحد يعطيه أمل ما عنده أمل المفروض ما تسألنا شيء ضبوه هذا رح ما رح نسألك شو رح يصير هلا لأنه صعب السؤال. افتكر صاروا كلهم أنا صاروا ورانا يعني منا هيني واحد قاعد مبسوط إنه ما عم يعمل مسرح لا مش مزبوط ومش استنشاق مثل ما عم تقول. صعب البلد صعب. من صعوبة البلد يطول الكلام في سياسة اليوم كثرة الكلام على نقيض قلة الأمل من أي تغيير فعلي في أوضاع البلاد. البلد نموذجي ليكون عندك يسار أوضاعه كلها يعني الطائفية والتقسيم بالعقل وبالمناطق والوضع المعيشي هذا الذروة نموذجي ليكون عندك يسار أحسن من هذا بكتير. صحيح.
ليش؟ الحق عليهم، الحق على القيادات الموجودة. ما في ولا يعني ما بعد لل10 قبل ما أقول لك إياها. من عند جورج حاوي وبالجاه يعني بيقروا وبيقولوا بيانات يا زلمه انه بتحذر قبل ب3 أشهر شو بده يقول. ما في واحد عم يخترع كلمه يقولها للناس. فتي بتحس البيان انت بتعرفه اللي بده يقوله والناس بتحس يعني. صحيح. ليش تجاوبت الناس مع حسن نصر الله؟ بس خد هيك. صح، في إعادة صياغة لخطاب. بالضبط. يعني بيسمعوه كلمة كلمة الناس. لو حكي بالمي، لو حكي بالمازوت، لو شيلك من المقاومة كشخصية قصدي. ما في يعني أنا ما بوافق معك على كلمة شيوعي بالعصر الحالي. فكر اشتراكي اسمه. اشتراكي بس اشتراكي كمان ما بدنا نضمها بالاشتراك الموجود. يعني الفكر الاشتراكي اليوم موجود بأمريكا حتى. يعني في ناس وصلت على الانتخابات عندها فكر اشتراكي. يبقى زياد داعما لفكرة المقاومة على الرغم من تحفظاته الكثيرة على أداء حزب المقاومة في الداخل. نحن عندنا مشكلة على حدود كتير كبيرة. بس ما بتقدر تضل مانعة كل القصص الداخلية هالقد سنين. قد في من 2006 لهلا؟ مش رايقة الجبهة نسبيا؟ طيب التوازن الرعب أكيد، بس إذا عملت توازن رعب طيب شو عامل بالمعاش بالحد الأدنى؟ ما هذا بيعمل رعب أضرب بكتير يعني. رعب على فكرة، رعب بالليل قبل ما تنام، ورعب شيطوعة، ورعب بنص النهار قبل الغداء. إنه يعول عليه كفريق داخليا يحرك شيء بالبلد ولا لا. بس شغله مقاومة، هذا اللي نجح فيه. أنا بحس هيك، بحس كل الحديث عن الفساد واللي اليوم قويان عليان وتيرته هي محاولة دخول على الهم الاجتماعي. بس ما بتصور مش بثقافة حزب الله، ما بحسها بثقافته يعني، مش هم أساسي عنده. بس هلا كونهم بالمجلس النيابي يعني شو خسرانين يحكوا هيك. أنا ما كتير يعني رح أقول لك إني متخصص اقتصاد، بس إنه بقرا كتير اقتصاد. اللي أول شيء بيطلع قلناه بال93 لمسرحية بخصوص الكرامة والشعب العنيد، إنه هالشعور إنه احتياطي الذهب ممتاز والدين عم يطلع. أول شيء إذا بتخبر ولد بيقول لك طيب سيلوا شوية ذهب وسدوا دين ولا لا؟ إنه إذا أنت أكيد بده يضل ممتاز إذا أنت ما عم تدفع شيء لحدا وبتتدين فوقه، عم بيصير ممتاز أكتر. بس شو جايب منه هو ممتاز؟ في تجربتين عم يضوي عليهم بالمجلس، انه هو خارج عن الاحزاب التقليديه، اما على القليله مستقله ولو ضمن تكتل، بولا يعقوبيان وجميل السيد. شو رايك بهالنموذجين؟ وهل قادرين يعملوا نموذج نجاح وكيم بالتسعينيات يصير حالة بتقدر تستقطب؟ ما بعرف اذا اليوم في شيء بيشبه التسعينيات. يعني الوضع رديء لدرجه انه حدا يعني مثل جميل السيد ممكن، لانه هو عنده كميه خلفيه بوجوده بالدوله والامن، ممكن يطلع اخبار يعني يضايق بعض الناس. بس هيك الافراد باي نضال مجتمعي ما بيقدروا يعملوا شيء افراد. يعني ليك نجاح وكيم قديش كان صح، انه يعني صار بلحظه صار فشه خلق للعالم يسمعوه بس. ليش ما ترشح عمياوي؟ شو بدي بشغل؟ هيدي جلسه هون احسن من 100 نيابه. الناس معجبه فيك. انه ما متت ما شفت مين مات، ما متت ما شفت مين مات. انت ذاكر نجاح وكيم كان بالايدين عم يدخن. هلا انا بدي ادخن بس مش مسترجي، بس انه نجاح وكيم بالايدين كان يدخن. خليط التهاوي السياسي مع الرضا الشعبي جعل من الموسيقى ملجأ زياد الأخير، وما عدا 3 ألبومات بما أنه مع جوزيف صقر هيك صعب العيش هيك
أني عم فكر ابقى أني وياك. مونودوز مع سلمى مصفي. Quand est-ce que vous voulez venir reprendre un verre chez nous? Chou. وتعاونهم مع لطيفة. بونسوار. يلا بينا. يلا. شو بتعمل انت؟ بنص الجو بغير جو بطفي الضو بيرعبني. تركزت معظم أعمال زياد مع فيروز. ما في حديث والجو تعيس دعان وكيف خلص الحب بأي حديث. مع الوقت حتى أعمال فيروز راحت تتباعد الواحدة عن الأخرى، وحتى الأمل المستطير الذي يطل برأسه للحظات هاربة كل مدة راح يتلاشى حتى الانقطاع. وعدم المهادنة في الموقف الفكري والإصرار لا على قوله فقط بل على عيشه حقيقة لا يأتيان من دون ثمن باهظ في بلد صغير لا يحتمل الأحلام الكبيرة. يعني خلص هذه أسعار بطاقات حفلات زياد قبل أكثر من 20 عاما، وهذه أسعار بطاقاته اليوم. حتى في عنا بالأسبوع الجاي 12 13 14 15 بالمركز الثقافي الروسي، والبطاقات فينا نقول بطاقات بال 35,000 و 45,000. اللي بيحضر الأربعة في هذا يوم سعر يعني أرخص من الكبابجي. كان السؤال انه حتى بالمركز الثقافي الروسي اللي هي حفله اصغر من بيت الدين طبعا كان في كميه ناس على المسرح معبيين المسرح، يعني عاد حجم المسرح بالضبط. بينما اسعار البطاقات يعني اصغر مطرب باورج دوبل. كيف موفي معك؟ بتوفى عم بياخدوا نفس السعر اللي بياخدوه بالنوت لبل، عم بياخدوا $25 زياده. الموسيقية لتضلوا معك وما تعرف ما يروح، لأنه بيقدر يكون في عنده عرس بعد ما تخلص هاي دغري، صح، أو حفلة بغير محل ببلش مؤخر. هذا إنجاز لأنه فعليا الناس تقدر تدفع هالسعر البطاقة عم تاخد عم تحكي عن 25,000 و 35,000. صح. بيقدر يسمع نفس البرنامج اللي بمالها بيقول لك ميوزيكال تشارج $35، وشو بيطلع معه طارق بعد ما فهمتها انه بده يشرب درينك مينيموم تشارج وكفر تشارج. قد ايه بيطلعوا؟ $60 بعد ما طلب شيء. وشو بيفكر اللي فايت بس تقول ميوزيكال تشارج انه هو اللي اخذينهم من الفرقه. طبعا. طيب اذا حسبتهم على الناس 90 ضربهم 35 بعدين بنبقى بنقول لك شو بناخذ كلنا سوا. احنا مفكرونا بنبالغ العالم قد ايه رخيص. طيب هيدا القرار هو قرار، بس نحن بتعرف شو بنروح نعمل هونيك؟ بنروح نتمرن يعني صراحه، وبتعيش منهم بين شوي الجريده وشوي هول بتعيش منهم. ما لم يقله زياد هنا قاله في حديث إذاعي إلى صوت الشعب مع الزميلة لوركا سبيتي، وإليكم ما يتقاضاه زياد الرحباني في حفلاته الصغيرة في عدد من حانات بيروت وضواحيها. هلا بندق محل بكلمانسو، او اذا رحنا على البلو نوت، او اذا رحنا على محل اسمه رويال اوتيل. قد ايه بتقولي انا باخذ بالليله؟ تحبي تعرفي؟ ايه اكيد. $125. انت؟ مش معقول. والموسيقيين الباقيين؟ كمان. قدك؟ لا نقدر نشتغل 6-7. ما انت قيسي المحل رحتي حضرتي مره. مش البلاي روم بساعة أكثر بكتير. في أصغر. البلاي روم أخذت 250. بس كانوا هن 250 يعني عمل مضني هيدا. أنا بشوف كثير صعب وطول الليل عم تسهر وعم تدق. إيه بس أنا مش عم دق كرمال هول، بس هول عم بيغطوا لي معاشي اللي غطى الشيء المزبوط. وظيفتي ثابتة بوين؟ بالجريدة، مش ندق بالليل. قد بتقبض بالجريدة؟ يعني وإبراهيم الأمين بيعرف تماما. فيك تقول قد بتقبض ولا لا؟ 2000. انه قلت انا كيف عايش يعني بالله؟ سالت حالك انه لا بتلحن لا مطربين هلا بدنا نبلش. لازم، خاصه انه فيروز هلا ما عم تغني، مضطر يعني. انا جيت بنفس فتره اشتغلت مع لطيفه لانه كنت بلا شغل، ولقيت خلينا ننبش على حدا ما عليه فضايح واسمه شوي نظيف وعامل لحالها جو.
فكانت لطيفة أحسنهم يعني. ترجع الصورة أنا وياك، ما بفهم الشعور مش بإيدي، مع إنه خلصنا أنا وياك، هيدي معلومات مش أكيدة. أن يعيش الرحباني التزامه الفكري فعلا قد يصفه كثر في لبنان بأنه غباء وتضييع على نفسه إمكانية جني ثروات طائلة، ولكن إذا كان المال حاجة بطبيعة الحال فلا هو المحرك للعمل ولا مقياس النجاح بالنسبة إلى زياد. ما عاد شي اسمه أنا وياك. من بعد هالعمر ملصق علقه زياد في استوديو بأسطر قليلة يعبر كثيرا. يلازمني منذ وقت طويل شعور غامض بأن الحياة الحقيقية توشك أن تبدأ، إنما حالت دون ذلك دائما عوائق تعين تخطيها كإنجاز مهمة غير مكتملة أو دفع بعض الديون أو ترقب حدث ما، وبعد ذلك تبدأ الحياة الحقيقية. واتضح لي في النهاية أن تلك العوائق كانت هي حياتي. بتقلي رح تجي سرقني من الدقايق من خوفي ما تجي ما تجي ما تجي. اللي كان مفروض قرار بأول الحرب تاخده كنت قدام قرارين. يعني أنا ابن عمتي مثلا اسمه بشار الخوري أخذ قرار يفل عباريز بأول الحرب ويكفي حياته بالموسيقى. أنا كنت على هالخطة مفروض ماشي، يعني كان طموحي إنه كفي البيانو اللي عم بدرسوه برا وصير بيانيست. هلا كان في هالخيار وإجت الحرب. يعني اهتمامك بالسياسة عموما، وحسيت إنه لا البلد يعني ركبت براسي فكرة إنه البلد بحاجة لك أكتر من إنك تروح تعمل بيانو. لاحق تروح تعمل بيانو مش عارفينها إنه شغلة 15 سنين. فمثل واحد إذا بدك علق هون. واللي علقني أكتر إني فتحت استوديو، يعني صار عندك شيء مثل الملكية. مش رح تتركه وتفل. ربطتك منيح. بس بالخلاصة هلا أكيد وصل البلد يعني رجعت له إذا بدك شيء كان مفكر فيه بالأول أنا اللي هلا عم ترجع له. ترجع تفكر إنه يصير في أجر برا وفي أجر بلبنان. بس برأيك سؤال شوي صعب يمكن، إنه وقت توصل لعمر معين تعمل حالك، يعني تصير في شغل وفي وراك سيفي طويلة، في واحد فجأة يترك كل شيء ويبلش من أول وجديد، يمكن لو بعمر أصغر. معك حق، يعني هذا صعب، يعني بتحس في شيء تاركه منه صغير. صعب. بس خي ما عاد فيه، يعني إنه حاسس إنه واحد مثل عمل أدى عسكريته هون. يعني بعد 50 عاماً على العمل في الموسيقى والتمثيل والكتابة والمسرح والسياسة، من الخاسر في أن لا يجد شخص كزياد الرحباني أحد مكوني الوعي الفني والسياسي لكمية غير قليلة من اللبنانيين مكاناً له في لبنان؟ زياد أم لبنان؟ ربما الاثنان. أهم شيء بزياد الرحباني لحديث اليوم، هذا أمر يمكن بينحكى لأول مرة، إنه إنسان خايد لليوم معركة الفلاحين بالفترة الإقطاعية، وخايد معركة يعني البرجوازية ضد الإقطاعية، وهلأ خايد معركة الماركسية ضد البرجوازية. المعارك عنده ما انتهت. زياد الرحباني منه مصدق إطلاقا إنه هذا البلد ما كله كذب، وإنه هذا البلد بس عملية تراكم طبقي. قبل أكثر من 3 عقود لم يعقد أمله على تغيير البلد، بل على الاجتهاد حتى لا يغيره البلد. وبعد 3 عقود النتيجة أنه لا يمكن أن تنجح في هذه المعركة وأنت في البلد. لن تستطيع أن تهرب من أن تتغير معه إلا إذا رحلت عنه.
انه بيبقى الواحد يا عنده مجال للنواة يا ما في مانع يا ما في نواة. يعني اذا واحد بتقول له 100 مرة نفس القصة وما بيغير، طالع مع واحد انه ما في نوى. هلا انا لهلا ما بعرف شو هو النوى يعني. بتلاقيها كتير حقيقية بالنسبة لوضع البلد هلا. طبعا ما في نوى، ما في جنس النوى. وبعد كل ذلك لماذا يبقى زياد الرحباني يثير كل هذه الجلبة؟ قد يكون السبب بسيطا، لا علاقة له بالانتصار ولا بالهزيمة أمام الواقع السياسي، في شيء أقل قيمة من إبداعه الموسيقي وجدلية كلامه السياسي أو حتى اللغز في إطلالاته كما في غياباته. أقل قيمة ولكن أيضا أقل ندرة. الأكثر إنعاشا في زياد الرحباني هو في أنه في وجه نظام سياسي اجتماعي أخلاقي يقوم على تطويع كل رأي حر وتدجين كل صاحب حق واستنزاف أي قيمة من الحياة، في موسيقاه المختلفة، في كلامه المحرض، في لباسه البسيط، في استهزائه بالنجومية، وفي رخص أسعار بطاقاته، وفي حفلاته في الحانات الصغيرة. في كل هذه زياد الرحباني إصبع وسطى مرفوعة في وجه النظام هذا، تذكره بقيمته وتذكرنا بقدرتنا. كلنا نحن المواطنين، نحن عباد الله الصابر الرحوم، لما يغلق معنا فهم حياتنا اليومية ومن زمان، ودغري نستقرب وبالتالي دغري نستشهد بالمقولة الشهيرة كما تكونوا يولى عليكم. منكون طبعا بمعرض الحديث عن زعمائنا عموما، لا حصرا. طيب ما هي هون المشكلة؟ رجعنا نحن المواطنين، نحن العباد الغير صالحين، هاي نحن. ما بكفي انه نحن اساس المشكلة الكبرى بالوضع القائم يلي له سنين، كمان لما نحاول نحلل الوضع من غش، من زعبر، من حرف. وليه؟ ما الجملة من شقفتين، كما تكونوا واحدة ويولى عليكم واحدة تانية. الجملة هي عرض واستنتاج. انه شو هي الجملة يولى عليكم بس؟ كتير هيك هالوقاحة كمان بالتأويل وبالتفسير. تعالوا لهون حكوني كما تكونوا عم بقلكن، انتو ما منتبهين على حالكن، انتو كيف وين وشو؟ خرجكن خرجكن وليه؟ خرجكن يشغلكن هيك معلم، خرجكن تغنيلكن هيك مطربة، خرجكن يوقفكن هيك دركة، خرجكن تتعذبوا هالقد بالنافعة أو بالظهرة المستحيلة من الباركينج، خرجكن هيك بهدلة بهيك مستشفيات مع هيك أطباء لحامين بلا أخلاق وتجار، ما هيك بتحسون؟ خرجكن يطلع لكم هيك خبز ويطلع لكم اشياء بالخبز وهيك لبنه وهيك مي يا الهي، مي يا الهي لماذا تركتني؟ خرجكن هيك سواقة سيارات، مدرسة بسواقة السيارات، ما في منهج سواقة بالعالم بيشبهها، لا باليونان ولا بالامارات. بالنهاية خرجكن هيك مواطنين. ايه شو يعني؟ انه المواطنين مين هن؟ انتو شو لي بالله؟ انه انتو كلكم كمواطنين ما دخلكم بهيك مواطنين؟ كيف هاي ما في منها الا عندكم وفيكم. وبالعربي الافصح كل ما تكونوا هيك رح يضلوا هيك يولى عليكم. اساسا واظن انه هيك مواطنين بهيك مواصفات ما لازم يولى عليهم الا هيك.